السلام عليكم اخواني اخواتاتي المسلمين. والله العظيم ماني شافي صايمين، والله ماني شافي 14 15 يوم، حوالي نص رمضان اكيد. رانا في وقت الافطار، رانا في جزيرة لومبوك، عنده حوالي واحد نص دقيقة من اللي اذن المغرب. نشارك معكم هذا المكان الرائع على شاطئ البحر كما راكم تشوفوا، وكله عائلات. يا الحبابة ما شاء الله، مكان من أروع ما يكون. صاحب المطعم تونسي وجزائري مخلوقين في فرنسا، بصحتهم وربي يوفقهم إن شاء الله.